نهضر معاك انت، ما عندكش حرفه واحدة اخرى تعرف ديرها هكا؟ Plaqué، soudeur، زدمك تخدم صاحبي، زدمك تخدم. غاتو gardien ما عندكش علاقة بحراسه المرمى. لا عندك كاش حرفه soudeur ولا نصدمك تخدم صاحبي، ما تفورسيش، مكتوب مضبوط. انت حراسة المرمى ما عندكش علاقة بها صاحبي. والله خويا، ولا ما عندكش حرفه نديروا لك هاكا، نحطوا لك طابله تاع تليفونات في السوق، عاود خدم على روحك، ولا دير بطاقة معوق كيما انت، يعطوك بطاقة معوق، روح دفع بطاقة معوق يعطوك، ça y est، تدي جملة في الشهر فيك على روحك. ها والله خويا بين عينه سر عليا خويا، اعطيك 3 على 10، على حسب ثلاثة اللي ماركاهم لك. دار gros match صاحبي، ça y est، دار gros match. سير قرا réacteur بوت كي داير صاحبي، زال على الله. Ça y est، انا بالعاني نبغي نخرب فيك، نبغي نعايرك باش تحرحرك، فاهمني؟ انا نزقي عليك على صلاعك بالغالي رفيق، انا نزقي عليك على انت اسمك كيما اسمي، فاهم؟ ما نبقاش نعاير واحد اسمه كيما اسمي. انا نزقي عليك على صلاحك، درت gros match، الله يعطيك الصحه، نعطيك 7 8 sur 10. وروح عفو live تاع شوف لنا هذاك، حق لنا قضيه. خرجوا بانت لي راه قاعد dossier على بيتكوفيتش، لا officiel، ماشي بالك officiel، صاي هذه كل مرة نكونفيرمي، راه قاعد dossier على الاتحادية الجزائريه. لا هذا ما يلعبش titulaire كاع، ما يلعبش، ما يلعبش، ما يلعبش. هذا بانت لي ما يتكونفوكاش، ماشي ما يلعبش titulaire. خاطر سيء جدا، سيء جدا، ثقيل. واحد اللقطة ب700 تاع passe بول وحده، قاعد يزقي زعما تاع اللي بعيده. مالك صاحبي vétéran؟ لا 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 لا، هذا ما كاش كاع. هذا قرعه بونا صاحبي، صباح بخير، روح روح تبرد ولا روح. لا راك كبير وبرد قوي، راك كبير، مالك غادي تعينه. قلع بامبيز ولا مازالك دير بامبيز toujours. اعطيك 2 sur 10. ما عجبنيش اليوم، ما عجبنيش، لا لا. بيتزاوج من جهتي من هذا الله يمرد عليك، راه تحت عشان اسمح لي، انا اللي قلت لك بيتكوفيتش لعبك، وكاع الشعب الجزائري كاع كان بايك تلعب اسيا ما لعبتش غاية كاع، ما لعبتش غاية كاع. اعطيك 4 sur 10. بالمطالب عجبني، دار ماتش مليح، ça va، الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه، bricole bricole، ça va، مليحه، ماشي اداء جيد، مليح هذا كاع، بصح ça va، سكتها. نعطيك 6 على 10، الله يعطيك الصحة صاحبي. Coupe réacteur صاحبي وخلي لخوتك، صاي على حساب الاداء تاعك. عوار انا première mi-temps والله ما على بالي بلي كان يلعب، نسيتها نسيتها كاع. لو مش كاع بلي كان يلعب عوار، قالت منه قاعد نسمع في دراجي يقول عوار شنو، ما كنتش نشوف فيه. هيا deuxième mi-temps حرك هذا زوج تاع les assists. لا هو bon، هو ما دارش شي، دار زوج تاع les assists سلكوا عليه في ال partie. نعطيه 6 على 10. لا هذا شيكور بزاف، الله يعطيك الصحة صاحبي، نقسم لك بهذا. شوف l'équipe تكون مليحة يلعب غاية، l'équipe ما تكونش مليحة يلعب غاية، ما يهمش الامر. شوف ما يقادرش تحط موراه مش عارف شكون ماكيلي يدور بالبوله خالص. هاك صاحبي السير ضربنا عيش كوبات تاع خويا تاع ما بيناتناش، مالك خويا، مالك خويا. L'essentiel gros match، الله يعطيك الصحه. لا هذا مش حتى نقول gros match وكاع، باينة grand joueur، هذا grand joueur، كل ماتش يزيد يبين لي. نعطيه الصحه، نعطيه 8 sur 10. شايبي مليح، شايبي يعجبني ولا لا، مليح زعما، j'ai joueur حيوي défensivement، offensivement، ضرب برا مليح، طافي يتحرك غاية، راه مكونها غاية في ال milieu terrain، راه جايبها غاية هو مازن، الله يعطيه الصحه. دار مباراة في المستوى، نعطيه 7 sur 10. لا جماعة هذا غير فيفتو ولا كش ما نديرو له منا يولي l'Algérie. لا ما يهوش مع كندا هذا، لا غادي يعينا، غادي يعينا مهاجم وهمي، ما كانش كاع هذا، صحيح هذا ما كانش. هذا غير في تشوفه غير في ال fiche de match، غير في ال feuille de match تشوفه. À part ça في الستاد ما كانش، ما كانش، ما كانش كاع. شنو يدير؟ ما كانش غويري، سبحان الله، نكذبوا ولا شا؟ ما كانش، ما نقدش نقيمه، ما كانش، ما كانش غويري، ما اكزيستيش في ال partie. À part ça عيدوري عجبني، double contact، تعرف عيدوري زعما حركها، ça va، زعما حرك، ça va. Par rapport حجام زعما نعجبني خير من حجام، نعطي 6 sur 10. وال meilleur pour la fin رياض محرز حبيبي، في الفيديو تاع التشكيلات ضربتها بقرع réacteur، ماركا doublé ودار gros match. خلينا من ال doublé، خلينا من الزوج اللي ماركاهم، دار gros match، تحسب اللي يلعب ب l'esprit، يلعب بالروح تاع قائد نيشان capitaine، parce que كان يولي récupérer les balles. But تاع بالغالي جاب سبته، فاهمني؟ راح récupéra la balle، ضربها بال فاهم هذاك كان قضبه وداها بالغالي وراح تما البيت تاع الاول هو جابه، ماركا الزوج والثالث. Gros match، الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه، درت gros match صاحبي، نعطيك 9 sur 10. لعبت اليوم capitaine، capitaine، capitaine تاع بصح، الله يعطيك الصحه. ولا حقك، تلاقاو ان شاء الله في deuxième tour. السلام عليكم.